السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أهلا بكم في مطبخ أم عمورة. اليوم إن شاء الله راح نخدمه مع بعض جوز الهند. طبعا بجوز الهند اللي يتباع هنا جبت 2 كيسان تاع جوز الهند ودرت حوالي لتر ماء مغلي. لازم يعود الماء مغلي باش جوز الهند يطلق المواد تاعو او يطلق المواد الدسمه نتاعو باش نخدمو به زيت جوز الهند. ايا ونخلطو مليح ومن بعد نخليه حوالي 5 سوايع ولا كشغل يترنخ مليح يطلق المواد تاعو. بما انه درنا له الماء المغلي اكيد راح يطلق المواد تاعو مليح. لازم نعطوه وقته، نغطيه حتى نتمر عليه كما قلت لكم 5 سوايع يعني على الاقل. هذا اذا ما كانتش 6 سوايع ولا 7 معليش. المهم بعد ما فات عليه 5 سوايع جبدتو ودرتو في مكان 100 ساع او ساعة من اللي كان فيها قبل هكذا باش نصيب نميكسيه مليح ونحكم نميكسيه بالميكسور او اللي عندها الخلاط ولا الروبو ولا نفس النتيجة. وانما نطول وانا نمكسي فيه حوالي 5 دقائق على الاقل باش يترحى مليح ويطلق لي المواد تاعو الدسمة. بهذا الشكل. ومن بعد نجي نغطيه لا قبل استغفر الله قبل لا نغطيه نجيب شغل شاش ولا خمار ولا اي حاجة عندك تعود رقيقة ونجيب نصفيه. انا تسمن حابة الماء نتاعو برك هذا هو اللي نحتاجه بهذا الشكل. نفرغه كامل في الشاش ومن بعد نبدأ نلم الشاش اللي عندي ونبدأ نعصر فيه حتى تبقى فيه حتى قطرة. هذا الماء هو اللي نستخرج منه الزيت تاع جوز الهند. طبعا هنا جوز الهند للأمانة أنا كان عندي كاس جوز هند عنده حوالي 2 أو 3 أو ممكن حتى أكثر. دسته في المجمد تسمى من السلعة القديمة. وعندي كاس تسمى هنا درت 2 كيسان، كاس قديم وكاس درتو ملياش مرة من اللي شريته من عند اللي يبيع في مستلزمات الحلويات. سما الواد كوكو اللي كان قبل او الجوز الهند اللي كان قبل نشرو فيه كان مش منحيين له الزيت نتاعو. اما دركا لا دركا تشريه منحوح منه الزيت تاعو. انا جربته قالوا لي يتباع في الجزائر ولا في قسنطينة ولا تسمى في المدن في الولايات يتباع ماهوش معصور تسمى مادة خام. شوفوا هنا كيف عصرته لازم يبقى ذاك القشور هذوك تعود ناشفة. طبعا ذاك القشور نستحفظ بها نخدم بها حلوى نخدم بها صابلي ولا تسمى مازلت محافظة على الريحة نتاعها. وهنا نغطيه ونروح نبيتو تسمى ليلة كاملة يعني ما تقلش من 12 ساعة في الفريجيدير أو في الثلاجة. وهنا شوفوا كيف الطبقة هذيك اللي نحتاجها. هذه هي اللي نستخرج منها الزيت أما الباقي ما نحتاجوش. تسمى نهز ديك الطبقة الفوقانية ونحطها هنايا في القميلة اللي رايحة نغلي فيها أو نستخرج منها الزيت. إذا كانت كما قلت لكم إذا كنتوا شريتوا جوز الهند من الجزائر ولا تسمى هو مادة خام ما تعصرش من قبل راه يخرج لك أكثر من هذا الشيء. هذا الشيء راهو قليل بالنسبة للكمية اللي درتها. كما قلت لكم كاس كان عندي سلعة قديمة تسمى راه هذا اللي استخرجته هذا الزيت راه قيس كاس برك تسمى الكاس الآخر
راهو من السلعة جديدة، راهو كأنه كرتون ما فيه والو. شوفوا بعد ما غليتها شو هذاك الزيت كيف استخرج، وإنما كمية قليلة. إلا تحبوا راحين تشرو تخدموا جوز الهند وزيت جوز الهند، من الأفضل تشروه من العاصمة ولا مش ما ولاية، ولا لازم تعودوا متأكدين باللي ماهوش معصور من قبل، أو ماهوش مخرجين له أو منحين له الزيت نتاعو. دوكا هنا اللي يتباع في البلاد راهو أكل منحوح الزيت نتاعو، يعني للأمانة. نكتر الليدام كامل نحطه في البلارة. شوفوا بعد ما درتو في الثلاجة شوفوا كيفاش جمد ما شاء الله. يعني وش نقول لكم، فرق كبير بينه وبين اللي يتباع، فرق كبير. والريحة وش نقول لكم، راه الدار تقلب بالريحة تاع نواد كوكو تهبل. وش نقول لكم، كي تدهنوا به يديكم ولا وجوهكم ولا حتى شعوركم، ولا تحفة تحفة. انا هنا يدي راه عاد تقول تاع عجوزة عندها 100 عام. شوفوا كيفاش شقوا يديا مع هذا البرد ومع الصابون ومع الجافيل مع الغسيل مع شو نقول لكم، ايديا راحوا فيها. من اللي عدت ندهم فيه يديا بالجوز الهند هذا ما شاء الله روعة، يعودوا لينين على الكيف. هذه مجرد تدبيرة أو نصيحة. وهنايا نجو للعشاء. طبعا نروحوا نولي الكوزينة، نروحوا وتجبدنا الكوزينة. المغناطيس اللي في الكوزينة لحد الآن ما اكتشفتش سره. المهم الليلة راهم عندي ضياف، هما يعني مش ضياف برانية بصح خويا برك والعائلة نتاعو. هيا قلت اليوم ندير لهم زي خلاف، ندير لهم عشاء زي خلاف. مش مقبل موالفين نديرو شربة ونديرو يعني دوزيام بلا قال كباب ولا مركة بيضة ولا طاجين جبن ولا الليلة. أيا وفاتني شارية الطرف تاع كبدة تاع دجاج. أيا قلت كما يقولوا خالف تعرف. بدلوك يحبوك. بديت بالخميرة هي الأولى أو المطلوع، حيته من الطريق. وبديت ثاني قبله بالحريرة كما شفتوني نشقف في الفول. الحريرة طبعا اللي ما تعرفهاش راني دايرة عليها فيديو، تقول لي تخلي تعليق برك نحط لها الرابط تاع الفيديو تاع الحريرة. المطلوع نفس الشيء راني دايرة فيديو خاص بالمطلوع. وزدت هنايا ثاني درنا الكسرة. طبعا كاين احنا في العائلة نتاعنا اللي يحب ياكل الكسرة، قصدي اللي ياكل الكسرة ما ياكلش المطلوع، واللي ياكل المطلوع ما ياكلش الكسرة. هذاك اللي كان نديرو لهم واش يحبوا. ربي قدرنا برك. من جهة أخرى جبت 2 كيسان ما دافيين، مغرف خميرة مغرف سكر. طبعا نخلطهم ونخليهم شوية يطلعوا أو يرتاحوا حوالي 10 دقائق. بعد ما ارتاحت الخميرة نجيب الملح، طبعا ما ملحتش مرة الأولى. ونجيب شوية نتاع زيت حوالي 4 كاس ولا، ونخلط ونبدأ نعصي أو نلم في العجينة بالفرينة. بشوية بشوية حتى نلمها ونديرها شوية ما هي كاسحة ما هي مرخوفة، نص نص، ونخليها ترتاح مليح حتى تطلع. من جهة أخرى بعد ما طلعت أو نخليها يعني ما بين لا طلعت لي العجينة، نجيب مقلة وندير فيها شوية نتاع زيت، ونجيب الكبدة. كما قلت لكم اليوم عشاء مختلف شوية. ندير الكبدة هنايا نقليها في الزيت حتى نطيب. بعد ما تطيب ندير لها شوية ملح شوية فلفل كحل وسنينات ثوم مرحيين. طبعا هنا بعد ما طابت الكبدة
بعد ما كملت القريه نتاعها درت لها فلفل الكحل والملح وسنينة تاع ثوم. قيس ما ندير لها سنينة الثوم حوالي 4 ثواني 5 نحل الكبده، الخطره الثوم ليه يحرق. انا نحوس على النكهه نتاعو برك ونحيها. ومن جهه اخرى راني مقطعه قرن فلفل حار وقرن كبير تاع طرشي. طبعا هنا حابه ندير كبده مشرمله باش نحشي بها الساندويتش. زدت حبه كبيره ولا 2 حبات متوسطين تاع طماطيش ثاني مرحيين، وفرغتهم فوق الفلفل بعد ما ذبل. تتقلى شويه الحبيبات تاع الطماطيش ونزيدها نص مغرف او 4 مغرف تاع طماطيش مصبره، ونخلط كامل مع بعض يتكسكوا شويه برك. ندير لهم شويه نتاع كمون، شويه تاع راس الحانوت، شويه عكري، ونخلط كلش مع بعض. الملح ندير حاجه قليله برك، خاطر الكبده راني ملحتها مليح. يتقلى شويه الدوزان، ومن بعد نجيب الكبده اللي قليتها او قليتها مع وحدها، نسقطها فوق لاصوص. طبعا ما نخليهاش تتقلى مليح مع لاصوص باش تحافظ على النكهه نتاع القوليان. بهذا الشكل. ثم دوكا نطفي عليها، ندير لها برك شويه نتاع دبشه وصايي نطفي عليها. هذه هي الكبده المشرمله. طبعا تليق بالكبده نتاع الدجاج وتليق بالكبده نتاع الغنمي ولا نتاع الجديان، ولا تجي ثاني على الكيف. من جهه اخرى راه طلعت لي العجينه، نروح نحكم نلوزها العجينه كامل نلوزها باش كما قلت لكم حابه ندير بها ساندويتش او ندير بها خبز، باش من بعد نديرو ساندويتش بالكبده المشرمله اللي طيبتها. خليهم يرتاحوا شويه باش يعطوني الطوع باش نكرسهم. طبعا هنا الخبز تاع ساندويتش تحبي ديريه بهذه الطريقه اللي راح نديرها، او تحبي من مرتك ديريهم برك هكا اللوزه كيما راها وديريها هكذا بالطول، تقرصيها بالطول برك وديريها، مش بالضروره انك تحليها كيما درتها انا برك هذه عندي الطريقه هذه طبعا احسن بالنسبه لي انا، وانما انتي كيما تحبي ديريها. انا هنا درت نصهم بهذه الطريقه ونصهم درتهم مدورين كيما تاع البرجر بهذا الشكل. درتهم مسطولين ودرتهم كامل في البلا. طبعا بعد ما فرشت له ورق الطاهي او ورق الزبدة، كل واحد كيفاه يسميه، بهذا الشكل. نصهم مدور ونصهم جاي بالطول. شوفوا ما شاء الله كيفاه طاب. خليته طبعا نخمر ودهنته بالبيض ودرت فوق البيض حبيبات تاع شوفان. تحبي ديري سانوج تديري جلجلان كما تحبي. شوفوا الله يبارك كيفاه جا ما هشو. بعد ما طاب الخبز وطابت الكبده المشرمله، قليت مقله تاع بطاطا وبديت نعمر في الساندويتش تاوعي. طبعا درت الهريسه ودرت البطاطا ودرت الكبده المشرمله وريقات تاع شلاضه، ونكمل لي ساندويتش كامل بهذه الطريقه. طبعا المطلوع راهو طاب.
الحريرة طابت. خلطت ثاني طبسين تاع شلاضة، ولي ساندويتش راهم كملوا. دركا نروح نتجه للتحلية. شوفوا كيفاه داك المنظر عليه، الله يبارك مزينو. هو في الحقيقة وحده عشاء، ساندويتش كما هذا وحده مولا يتعشى به وصافي. شوفوا هنا حبيت نعطيكم واحد الملحوظة. تشري تشري رطل نتاع كبدة ب45,000، تسمى الكيلو نتاع الكبدة ب90,000 تاع الدجاج. تشري رطل ما شاء الله يعشيلك العيال كامل. لو كان تشري ساندويتش تاع من برا نتاع كبدة بالك يتكلف لك 25,000 ولا 30,000، ولا على ما تشري رطل. ورطل ذاك يجيك الله يبارك للعيال كامل، ويجيك أكيد ألذ وأطيب. هنا نروحوا للتحلية. عندي حبيبات تاع بنان، حبة تاع أناناس، حبيبات شينا، وشريت فلون تاع ياورت تاع فلون كراميل. أي قلت ندير بهم تحلية وديسير وفي نفس الوقت، درتهم بهذا الشكل. جبت طبيصيات صغار، فرغت فيهم الكريم ديسير، استغفر الله، فرغت فيهم الفلون او ياورت تاع الفلون، وقطعت فيهم جرارات نتاع بنان وجرارات نتاع شينا والاخر الاناناس، وزدت زينته من فوق بحبيبات نتاع الرمان. جات تحلية ما شاء الله من احسن ما يكون، روعة. جربوها. ما تديلكمش الفاكهة للأمانة، ما تديلكمش الفاكهة نهائيا. شوفوا هنا بعد ما كملت العشاء وجاوني دار خويا وتلمينا كامل مع بعض ما شاء الله. قعدنا يعني قاعدة ما شاء الله روعة. شوفوا ذيك الحريرة ما شاء الله جات تهبل. لي ساندويتش درتهم كما قلت لكم هكا مدورين كما البرجر. درتهم بالطول، المطلوع، الكسرة. جاء عشاء من احسن ما يكون. طبس شلاضة، تلمينا وتعشينا برحمة ربي، واللهم لك الحمد. والحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. لما برك كما هذه خير من الدنيا وما فيها يا الحباب. والجود من الموجود، مش شرط اللحم والدجاج والحطة والمصور والمحمر والمشمر. وإلى اللقاء.